رسالة من جنوب العراق ومن مضارب آل حاتم للي صرنا دروع بشرية لهم بال2014، إلى من نكر الفضل ونسى التضحيات ورقص على دماء الشهداء. نسيت أولادنا من ركضوا ومفرعين، كان ناس الحشد لو عدلك كبارة. نسيت ابن الجنوب الغطى المفرعات من استنكف عليك ويابك الدارة. نسيت اولادنا الذابحهم الذباح والمعذب كتفها جفوف خطارة. امس عندكم هلاهل واحنا عندنا صياح. نسيت ابن الشهيد الطاح بصيارة. نسيت من زفنهم للقبر عرسان وانت تريد لك من داعش بشارة. كلها وما رضيت فراش لك ينداس، داعش فرش بيتك وانا فيارة. من البصرة بدبيها الشدة والأحزام من طبوا عليها وهي قنارة. وزلم الناصرية الما بطوا شجعان ياكل ما يرد لو غارة الغارة. وبن ميسان ياك معصب على الثار، ياكم وين ازلام العمارة. وفخرنا اهل السماوة وثورة العشرين ولد شعلان ياك سيوف بتارة. ياك ابن الفرات ملوحة الديوان يا راعي الطويلة تعجب اخباره. وابن الكوت ياكل ما بطب كل حين الما طب قلبه خوف وثابت اصراره. وابن الحلة ياكل ما يعرف الخوف اشوس من ركض ما ضيع الشارة. وابن بغداد كشخه وبالعرق كشاخ وين ذراع الايمن ما طفت ناره. وابن دياله قام ما رضى على العار تدافع عن هلا وحاميهم صغاره. وما انسى الدجيل العاصية من سنين بزمن صدام ذاك وحكمه واشراره. اخذ 100 على 100 اياي كم فزاع وانت الماخذين خيار كم صفارة، وانت الماخذين خيار كم صفارة.